إلى كل من عراقي عنده كون إحساس، كل العراق طلب من عندنا وقت بس احنا ما يصفى وقت شيء يا حسين. إلى كل من عراقي عنده كون إحساس، إلى كل العراق السني والشيعي، لا ترجعون كافي هواية بينا الصار، لا ترجعون كافي هواية بينا الصار، ما يرضاها الله اخواني تقتلني، أحسن ما تجيني، أحسن ما تجيني وشايل انت سلاح، أريدك من تجيني تقوم تحضني. تفكير العراق الشعب بي خسران، وأمنية الكره لليوم يقسمني، وأمنية الكره لليوم يقسمني، لليوم يقسمني. يا وطن شفنا منك بس مرة، والوطن قضى عمره بالحصار. يا وطن هل يمتى نقضيها انتظار؟ يا عراق ترضى شعبك هيك صار؟ طببوا حرية إلنا وطببوا إلنا الفرح، روح دق أي باب يعجبك تلقى عنده بنذبح، تلقى أطفال الدموع بعينهم تلزم سرى، شوف عالم وين وصلت واحنا نرجع لي ورا. هذا اللي يفكر يعيش وذاك اللي يفكر يموت، وانا رد احكي على فني خلي نصرخ كلنا صوت، فن عرف لغة اشارة احكي عن ضيم البشر، ولا قناة ولا لقاء راح اوضح هالصور. نار مشتعلة طفل شفت لك قلب انشلع، امه تركض ثوب شقة حرمة للصوت اصطلع، لك عراق ودم غيره ولو اصيح اسم الوطن، لا اخلي كل يهودي يسجد البلد وياه. أحسن ما تجيني وشايل انت سلاح، أريدك من تجيني تقوم تحضني. تفكير العراق الشعب في خسران، وأمنية الكره اليوم. أرجوكم طلب من عندي باستئذان، أرجوكم طلب من عندي باستئذان، أرجوكم طلب من عندي باستئذان، وأريد الناس اليوم كلها تسمعني. بلد يصفى بوقت، بلد يصفى بوقت بس احنا متحدين، ما يصفى بوقت بي شيعي او سني، ما يصفى بوقت بي شيعي او سني. ناس ترتاح وتعيش بفرح، شبعنا من دون البشر احنا نقضيها بجراح. ما ادري بعد. يا عراق شلون بعدين تعال وياه، كمل عمره بس فراق، عبر عمره اشتياق، عبر عمره اشتياق، عبر عمره اشتياق. ها وطننا شفينا احنا خلينا نفرح لو دقيقة، ندري ضيم وموت عشنا واقع وهاي الحقيقة، ضيم هم ضيم هم دم موت دم، كافي يا عراق كافي يكفينا الألم، زاد همي ردت أعبر ضمن فني، ردت أوصل هالرسالة قلت أغني، مجتمع شاف الحروب مجتمع شاف الخراب، ردت أوصل هالرسالة قلمي كتب كل مراب. راد يسولف راد يسولف الحبرة ويوضح الكلام، قال لي هذا مو بلد عايش انت بانتقام، يعني نبقى بضيم احنا وابقى عايش بالظلام، لو عراق يصير كفر ابقى عايش بالحرام. يا حرام دي امام يصحى ويطيب ويقوم، لو يمره بالمنام فدوى باوع فوق قبده يخفى وينام الحمام، يا عراق شلون ابيعك ما ابيعك بالحرام. ناس ترتاح وتعيش ضيعنا الشباب صار دم وسلاح، ضيعنا الشباب بطاري دم وسلاح، ما شفنا الحياة وعشنا بيها أحلام. تفكير العراق اليوم بس شلون يحفظ باب بيته وساعة كون ينام. تفكير العراق اليوم بس شلون يحفظ باب بيته وساعة كون ينام. لا شفنا الأمان ولا وضعنا يعود، ولا ندري ايش بعد مظلوم هالعود، ولا ندري ايش بعد عالم هسه وصلت للقمر يا ناس، عالم هسه وصلت للقمر يا ناس، واحنا على الهوية الهسه مختلفين. اذا تبقى المذاهب هيجي ما يصفون، معناها احنا نبقى ونبقى مجروحين. ضاع الزين هسه، ضاع الزين هسه بسبب هذا الصار، وما ندري بعد بين احنا ياهو الزين، وما ندري بعد بين احنا ياهو الزين، وما ندري بعد بين احنا ياهو الزين. خلصنا من الضيم ربي ارحمنا، خلصنا من الضيم. آه من الدنيا تصعد ناس تنزل ناس، تخلي واحد جوا القاع وترفع واحد فوق الراس.